قناتي قناة رندودا's كيتشن هتلاقوا وصفات خبز كتير، ويهمني جدا لما تعملوا كيكة من وصفاتي تطلع مظبوطة. علشان كده النهاردة الحلقة دي هنتكلم بس عن الحاجات المهمة لنجاح أي كيكة تعملوها. يلا بينا نبتدي. أنا رندودة ودي قناتي، ولو عجبتكم الوصفة دي ما تنسوش اللايك والشير، ويا ريت كمان لو تشتركوا معايا في القناة عشان ما تفوتكوش اي وصفة جاية ان شاء الله. اول واهم حاجة الوصفة، ضروري يكون عندنا وصفة تكون مظبوطة وحلوة ومن مصدر موثوق فيه. ضروري نقرا الوصفة كويس قوي من الاول للاخر قبل ما نبتدي في الكيكة، ونمشي على الوصفة بالظبط، ما نغيرش حاجة وما نشيلش حاجة وما نزودش حاجة الا اذا كنا احنا خبرة في الخبز. ضروري نجهز كل المكونات قبل ما نبتدي نشتغل في الكيكة. اولا هنتأكد ان كل المكونات موجودة عندنا، ثانيا هنبقى سرعة لما نبتدي نشتغل، ودي حاجة مهمة جدا لما نكون بنعمل كيك. مهم قوي ان احنا نعاير او نوزن المكونات مظبوط. انا عندي حلقة كاملة عن ازاي نعاير الكيك مظبوط، اما بنستخدم كوباية معيارية مش اي كوباية، او بنوزن المكونات. انا بفضل الميزان، يعني اللي بيفضل الكوباية طبعا ممكن برضو. المبتدئين في الخبز ويحبوا يشوفوا وصفة بالشرح خطوة بخطوة، أنسب وصفة هي وصفة كيكة الرخامية. هحط لكم برضو اللينك على الشاشة وفي صندوق الوصف. مهم قوي ان المكونات تكون جودتها عالية، وخاصة الدقيق والبيكنج باودر والبيكنج صودا لازم يكونوا طازة. بعد ما نستخدمهم نقفلهم كويس قوي، وخاصة الدقيق ضروري نشيله في علبة مقفولة كويس علشان ما يجيش فيه رطوبة. في معظم وصفات الكيك بيقولوا لنا المكونات تكون بدرجة حرارة الغرفة، وده بينطبق على الزبدة والبيض والحليب، لكن درجة الحرارة الغرفة اللي بيتكلموا عنها تقريبا درجة حرارة 18 ل 20. يعني نطلع المكونات من التلاجة ساعة أو ساعتين قبل ما نشتغل بيها حسب الجو، فتكون مش باردة ولكن مش سخنة. لازم المكونات تكون بدرجة حرارة الغرفة علشان خاطر لما نضرب الزبدة يدخل فيها هواء، وده اللي بيساعد على ان الكيكة تترفع. وكمان كون المكونات تكون مش جامدة ومش باردة بيساعد على انها تختلط مع بعض بسرعة اكتر. الدقيق اللي هنستخدمه في الخبز لازم يكون منخول، وهننخل معاه كمان المكونات الجافة زي البيكنج باودر والبيكنج صودا. ضروري نظبط مدة الخفق، ما نخفقش أقل وما نخفقش زيادة. يعني الزبدة في الأول بنخفقها لحد ما تكون كريمية، وبعد كده كل ما نزود مكون نزوده، ويدوبك لما يبتدي يختلط نوقف. وخاصة في الآخر لما نضيف الدقيق مهم جدا ان احنا ما نخفقش كتير، نخفق بس لحد ما الدقيق يمتزج مع بقية المكونات. خلصنا العجين، نيجي بقى للقالب. ضروري مقاس القالب يكون متناسب مع كمية العجين. عادة في الوصفة بيكون مكتوب مقاس القالب. القالب ضروري ان احنا ندهنه بالزبدة، وبعد كده نحط ورق خبز. يفضل ان احنا نحط ورق خبز خاصة في الكيك اللي فيه سكر كتير علشان ما يلزقش في القعر. ورق الخبز كمان ضروري ندهنه بالزبدة. الفرن، طبعا جودة الفرن مهمة جدا. كل فرن بيختلف عن الفرن التاني، يعني ممكن انا اعمل نفس الكيكة على درجة حرارة 160، وحد تاني في الفرن بتاعه لازم يعملها على درجة حرارة 170 مثلا. لما ندخل الكيكة في الفرن ضروري نسخن الفرن ويبقى على درجة الحرارة المطلوبة. الكيكة نحطها في نص الفرن، يعني نوسطنها مظبوط. لما ندخل الكيكة بقى ما نفتحش الفرن خالص قبل نص ساعة. كيكة مقاس متوسط طبعا ممكن تحتاج وقت أطول، ولكن لو فتحنا قبل نص ساعة بالنسبة للكيك الكبير الكيكة ممكن تهبط مننا. وبعد كده لما نيجي نبتدي نعمل اختبار خلة الأسنان عشان نشوف الكيكة استوت ولا لأ، نحاول برضو ما نفتحش الفرن كتير، يعني مرة أو مرتين بالكتير، لأن كل مرة بنفتح الفرن يدخل هواء فدرجة حرارة الفرن بتتغير. آخر نقطة بقى، وهي بالنسبة لي أصعب نقطة، لما الكيكة تستوي وطلعها من الفرن ما نقطعهاش على طول. ضروري نسيبها في القالب بتاعها لغاية لما تبرد خالص. بس كده خلصت حلقة النهاردة، يا رب تكونوا استفدتوا. واللي فيكم يعمل كيكة حلوة ياريت تبعتيلي الصور بتاعتها على الفيسبوك. فهنا وشفا مقدما، واشوفكم على خير في الحلقة الجاية ان شاء الله.